صلات لأكل حيال صلات لأكل سرح يسكت جنترا داوود خمزي لنا دقم يصنحمه تايولكم أتقول تايولكم حفتبو نيفل سو زحي سويدو أمم قبلت أتاتم دقل سي خمزي خينا كوس هذا جز أنا بيلي دقم ننا يبيلي دقم لا يلخونه يوقع أما هيدت لا خم نقلات يرى أوزا أتاتكون خامو سورك أفكار النجر هلنا خلا خالي ليتردد النمبر نخل السمنة طوعنا كون نبر لنا أنا تيتناقرنا كوين وعلي قلنا سيد عالمي من تسكاناي من تسرحناي من تخلي دليتنا ناي ونناقر نجر كافتو مولو معت الناقر نقول وين نوانها وين ما نسمع نجرسي حنت لو وصلت دقيقة لجهرنا هابيا خاوتين كتنا ونوصل له خاوتين كتنا وصلنا إلنا نطيق اللي صلت ماله ندلي نجر تحليله زي دلينا مهابنا إنه لا يصلت ماله لتوهاونا يتأجر توزيحنا له تمسجر إنه لا يصلت ماله صلت ماله لما أيو صلت ماله طياغي صلت ماله مسجان أيو سلذي مسجهر منواري نصلت علامة وترجع مسجهرنا واقع خمنوار مسجهرنا تناجر كمنوار حدا منك شيء يقولوا تهجيهم صلي هذا صلت ماله تجاهت اليوم مالت كوي هذه نحن أمنتاي نتجه أمنتاي كأبينا كلها هنا فتش جبنا صلت لمثل لا يكن ده عقل الخوان الناس وات كم زحتنا جونا بوتاي وشينين جونا ساعتي وشينين جونا لا صلت جبرني رأى سوني إنك أي سونا هاللي خمس خليل مسيرنا صلت نحدق سبب زحتنا جونا لا تهخيت حرسنا نرنا بالعلى أبينا بصروا لصلاة ونحاس ولا جيزة فوتنا وزحيو ليت حصر حرش ليت حصر جرات مكلا خلا خمسة يقول لما خلنا إنسات بريعا وديان دجنا لا لمن جدي ويدوم لا بدأ خامل غيروا وخلوا صلاة لي ولا سونا صلاة لي ولا هو تلا كل رجعت إخا صلاة لي ولا تي حصر لي ولا جراسي إنساء جو خلع جو لا سولي رقصة دحرموا على له بدأ القيام ثلاثي نحلي صلى خنكا إن كثير رقصك صاجمي رقصك مكراي رقصك حصر صلاة ولا خاي نسخاتكم وجوهم مستم منفس هاويان ويدمو أجانين تمنافس تركوسانيو مثل هاي السلمة ناس سلمة حيلي أوكيان لخون منافس يوجوهم إذا تاهلنا حق بمتاينا نواجه بيرنا سيتنا نواجه ترسنا لعنا نواجه أوتينا حضرنا نجفرنا نواجه هاتينا سرحنا نواجه شللنا لنا نواجه لسكان لوجه نجر أماريو خلانديو نسألاديو سوفادي خامل العرات اللي أنا مارسنا نواجه هلينا نتخرطنا في سقط رح غيرنا خامل غير كم اسمنا في تركسان تواجه للرحيل بالمواجه خطواجه لا الرحيل كن بلا نايس قلت حيلي خطواجه سلازي وجوهم سي مسكامهم ولا سقاو دماوي اسمه يكون قتلكم سلازي سقاو دم تهاي قتلهم وجوهم صلوهم سي مسقاو دماو خما خال ولا يخوني وزير يتردى أكارجين وتي نايم تي ناي سيطان منفس أوشت يحضرمه نطلت منفس ليولسه أوشت يحضر كاو مسمري واقع مسيركم مسخامل ولا سوي الواقع مسخامل ولا سوي الصلاة مسخامل ولا الباس لمن تاي أوشت خال الله حيلي منفس نايم نجزهر منفس قدس لا يخونسي منفس ركوسيو منفس ركوس مسوق بلاي موقعها أوشت أخاتوتي أوشت قاتل له خمدة ليش كركرك تدلي واقعك تدلي صالحك تدلي زموت يفصمك تدلي بأسك تدلي كرخرك تدلي عرفته سنك تدلي خسرك تدلي له راسي خلقك تدلي له تجوه غيره الراس كأرحق قبله لا يشوف راي صدقك وقحت اللي تتحضر كابو الحرينا بركة البهري هو تيلي لتحلوا وحزوا خلوا ثم لتحلوا وحزوا تناقع خفتنا أيد يروى من يرجع تعالى قديمه جن الساعة كل قلنا تناقر سخين يهرسوا وهذا اللي هرسوا سيبو زحيدين ين هذا عدنا نفتنا ساعاتي مش تحمسيو ما كراي مصله موتي مصله أجمي مصله خنديس أجمي نامسة طرح لي خلاص موت إلى سر مسارتنا نتفنى مالتي كندي هزونا ناموت ما كندي هزو ما كرانا هاللي لا بق هراسين هذا عدنا دعي جاير أملاك لبنا أنا يورهلنا بحقي كابل على سكعة حتينا صلوت هوتنا بتعمل الناسي يسألنا يلمنا لسه ساعات هلنا اللي يمسل يوزح له زيادة فوق صوت زي هاليو بحق نيمسل صلت كتم هلالك الله أفكار خالي هلنا خالي أو ريال تملسسي لموتى يمسله يلولدنا هاي فتاري واحد أخاني سلال صلخها يخوني سلا داوود دقم كخوني روحي بوشرنا ده على محرك كيلو ويله كخاص خفتون جل خاص خالي زكا بسمع ومنفس قدوس هذا أملاك سلام إجزاهير مسكول هاتكم يكون أمل العالم تركون إجزاهير بيتزا ناقدس نقول مريم نحضر هذا كنا قدسان فتوتي كم يلا خاتكم آمين سلا كلنا جر إجزاهير أملاكنا زخبر استمسكنا نقول نهذا ساعات زيا نهذا عدد زيا بسلام بتعنا جيرو زي صحنا كل ما عالم زنا عالم حليف زنبر ويتا سراويت إجزاهير حزون بدقامية زخبر استمسكنا نقول قعد حنات أنا خاتكم إننا كافت زحلة في حزون زقصلة بخالي حساب مسئنا لنا
لما عنتي ما هارو رئسة مرتنا ويدمو زعوانا دما أو زريات صلت لولي مالتنا صلت مالت أيو كلمة صلت كبر لجوبا ونجارات أو جيزة صلت لقاط منا بخمين فتحهم نادحر صلت للو أو وش صلتنا لردينا نجارات كلو لحسابنا رأينا نصلح جاهر أملاخنا لخلنا أمورنا أوريو مستيرون طون جليسو قالوا لبنا ناس الله صفنا قدس فقاد يخوننا نامي مران نريو قطر حدا صلت مالت أيو لرينا يا ولافت قصيل لله حساب كنا حل فينا مالتنا صلت مالت أيو كنور كلنا أبواتنا لكونت مسحفتنا هم زنوجرنا صلت مالت مسك جاهر من نجار مالتيو صلت مالت مسك جاهر نراها ولو سنسلة ويرمو دل مالتيو زي مالت أيو حادثة كسر خلوا حساو الجاهر يقول الله مالتيو لدليل نجار لخم اللو كاولج أنا نجار لخفص أمر لدليل نجار لخفص أمرلو بصلاة تبيل له جاهر يقرب آمينكم لصلهم وصلاة كله لدلهم ونجار تراخوهم طاهر خمسة نجار بو وينجل مالتي ويتاك تسس وكله إذا سألكم بصلاة إذا تأملوا تنسوا كله بصلاة غيركم لطيقكم وكله كتراخوهم يلي نجارنا سلازي بصلاة تبيلكم لطيقكم ومالت سو طيقيو جاهر كعان نايد كسات طيقي لسمعيو مالتي سو صلايو جاهر كعان نايد كسات صلاة لسمعيو مالتي كنا حوزال قبلنا صلاة مالت مسك جاهر للنجاجر لنا واقع اللي يخلنا لكلنا تناجر سو سمع عليك جاهر مالتيو الجاهر للنجاجر اللي جيزان ساعتين اليوم نحنا نسمع له نحنا خلنا نجر كلنا جاهر لسمعنا جيزانيو نحنا نجر له نناجره بصلاتيو جاهر له صلاتنا سمعنا صلاتنا مرسينا مالتينا صلاة مالت أيه بالكل صلاة بي تناجره تسمع مسك جاهر صلاة مالت سو مسك جاهر للنجاجر له من جدي ويدمو حساب مالتينا صلاة مالت زي ترجمه سلازي صلاة مالت سام سجيه للنجاجرلو رأس قدام يدمو للنجاجرلو حساب من جدي دل عند حرد عيلنا كلمة صلاة خجبر لجبام تهيد اللي لو الحساب يناخن كسل مالت مسجيهر كالنجاجرية مسجيهر كواقعية حسابي الجاهر كجلسية الجاهر كطيقية طيقيكم اللي سلأيو الجاهر إنكتي ياو لقودا للنجاري كطيقية جاهر كعقولتي كمل اللي ويلو الحسس كلمة صلاة ويدا مقدم مسجيهر موقعه مسجيهر كلمة مرخاو مسجيهر كلمة من دقارو حساب ولا جاهر كلمة مقلاته تخجبر الله ليفل حساب نامج مريا كلمة صلاة نقول الجبنا دك جاهر نهلينا مدلاويو نهلينا مدلاو بالت كل نجار منفسه وصراحة ونصرح اللي جزا يخوني أمنا سجى صراحة نصرح اللي جزاون نهلينا مدلاو الله صراحة وترجع عوتيو بهلينا خحاسيوكا أو صيخا أو ريدكا ليه ما تسجم إلك حاسيوكا طقمني دي قد أني إلك تحسوا نجار كله تأيو تقامي وسطيتها ويلخون مالتنا سلازي ممكن اسم سجاير كواقعية حسابي اللي جاهر قلت إيه لكها لافت سمايا وللخون نقص لافت سمايا مرن فاطيرو زجزن قويتها فتارخ تقرر خلا خايا خوني لا حدا مدراو لخونه بعصر طان ويخونه بعال نقص خد كلا خاوكاس لا نقص تحجبر يلخد لخو اتلنا قرو نجرك بخميك قروه دليتي كتأيلو لحسات نهلينا مدلاو يقبر يمالتنا سلازي صولات كقبر كل حدا سب يقول قدسان مسحفت للنقرنا بظهرنا للنقرنا أو كن مزيهر طوطو كام زولخ فلت الله ويقول قدس يوحنا سافر كن خالد قدسان أو كن مزيهر طوطو ما مزيهر توابع خلاص النجاجر كلها مزيهر كاو فقرن كاو تحتن كاو رهرايون كاو شرنا تلتال على إذن هيو ناتكا قال ناتكا دمص خسمع جيزا هيو ياو كسمع كدلو كاين الله مالتيو سلازي ويتا خسمع عنه خل أنا خ هم يجري يخوق على اللني هم يجري يخناقر للني نمنتاي أو كن مزيهر تقبلنا اللو صلاتنيو أو كن مزيهر تقبلنا اللي يقول صلات لسلال الله مالتينا نهلينا مدلاو يهدلي مالتي صوريكا صلات سلال خانة يخانة يكون مزيهر تقبلنا لله أو حد ساعات وحد جيزة صلات جرام صلات نات حد تقبلنا ترخيو نات حد بعد صلات الجوار لا تقبلنا نرخو نرئينا وينجل نمنتاي كل يوم صلي يوم يلتقال قل نات حد تقبلنا تلو نات حد لا تقبلنا تيولي سلازي أتي حدا بتحتنا منفس لمن يلقرو له يتلقرو له جيتا محاري روح يوه حاتيات مبر حاتياتني على يصل فطار يسلازي حاتياتي امين لا قدمي قرب خلو خيلو صاديقو تملسيل اتي لالا كصل خلص صلاه مالت لمنا اي صلاه مالت مطياقيو ازي غورلي ويلله تللكا ነገር لخقصل اسك عم وداتا فصمني لك صلي صلاتيو اتي كين لصوم
لصلي صلوت لجورة منفساوي نجر لا أسرات بخرات ريبورت يغيرو سلازي صلوت مالت دليت كتطيقلو كتكون الجبا كان نجر تطيقل أمبر لجور كان نجر زي غير من لجاه ريبورت يدلي السخا مسجور كأي ريبورت تجبر لها قد من مجار كات حاسو خلا خلف التأمل خسر الخانة مالتنا سلازي نهلنا مدلاو يدلي حدا كلاي نجر جيزة يدلي جيزة يدلي مالت أيو صلوت تصلي اللي جيزة يدلي مالت بجيزة لتصلي صلوت حرحر جيزة صلوت جوارو خبها كله جيزة سينا لرسا بزحيو جيزة سينا مال بتعمي خبيد حاتيات لأيو بتعمي أو كل مقدار مسأية في الخانة قال لأيو لمن تاين تحري الناس كم زي لو هاي زنام ما يأكل ولا زنام للها سوس للها أملاخ فصم أملاخ فصم سوى الخانة وجيتا كريستوس أما سكال كوين ما يسمين نخل كلس ما يخوني هيومه هما توكري أستيوه لو هاي زنام ما يأكل وتم عمت أن يطهر الخانة أيهود لتزنام له أملاخ لتزنام العالم بزنام موبيل العالم لتلرق مدري بزنام الرحس نتهلينا دكسات لنا بقالوا للملم أملاخ تاي يومه حموتي كروي يوم لها ومالتنا سلازي زمانات لها أملاخ يستحسن هذا ونمطة نجر خمس ساعات لما عالتي كم عالتي لو صومن كوصومن لو ورحي كورح لو عامت كعامت لو زمن ليش شجاجر لعقر أو رسعد معدم له أملاخس أما عالت حنت ساعات كعصر تغلط حنت ساعات أي هوي ويلوما جيزة يولي كثر كلا خاص محفر يلي من تاي جيزة لي ولا خا نعوي بتعمل حزن جنزل من إلاش جيزة لنا مدراوس راح لخسر راح جيزة لنا لوقع جيزة لنا لحميت جيزة لنا لمستاي جيزة لنا لمولع جيزة لنا سجاود اللي يتنا لمفتام جيزة لنا من فسها ولا خنا نجار بس جار لخواقع خنا واقع جيزة لي ولنا تأيو دحرينا صلوت ناي صلوت ترجم لي مردانا እግዚአብሔርን ዓና ታይ ከም ዝገበረና ተማል ታይ ገርና ሓዝኸ ጽባሕኸ ልውል ሓሳት ኣኻብለ ምርዳና ይማለትና ስለዚ ቅድሚ ጸሎት የድሊ ግዜ ምውሳን የድሊ ቅዱስ ዳዊት ኣብ መዝሙር 118 ይብል ስአል እለቲ እሰብሃከ በእንተ ኩነነ ጽድቅከ ስለተ ሓቀኛ ለኾነ ፍርድኻሲ ኣብ ቅድሚኻ ኣብ መዓልቲ 7 ግዜ መስግነካ 7 ግዜ ጠጠዩ ይል ታይ ማለት እዩ ናይ 7 ግዜ ጸሎታት ንዮ ማለት እዩ 7 ለል ፍጹም ለኾነ ቅርበቲ ወትር ግዜ داوود كاوزيهر كامل يرحق وترجع كرم جزاهر كم زخنا زلف ريايا لجزاهر كرم يوتو وترجع جزاهر أو كرم أيو كما يفكر هاي الهوان كتمات كما هتفكر نفسه هاي جزاهر لا جزاهر يتنافق الله نفسه ما يجي صهير يقص على جزاهر ما زي يصح يرمو كاوجين وترجع يقص أو جنبار أيو يلو داوود لجزاهر للوبتا بتعم يفلي سلذي داوود نقصنا حزو مرحنا تحزو إسرائيل لأكل هذنا مرحة أما عاد شو عاد تجيزن تحل نسأل لخين وي نحنا خاسي لين صراحي ما جيزسي إننا ولا لنا حق لمن نجار جيزسي إننا نولنا جينا ولا حصونا إلى صحنا جيزسي إننا نولنا لصلاة جيزسي إننا جين إسرائيل 4 ساعات الناس رحنا لين يركب ترى خونا على عقبة ليولنا ترى خونا على عرفت ليولنا كوزي ليتل على خيوان بتعم خنا حصول لكم بأنا قري مالتنا سلازي قدم صلاة لدلي جيزة يدلي مالتي كل مسألة نجورو مدلاو حدا نهلينا مدلاو نحساب مدلاو كان أي نجار لا ناي جيزة مدلاو مالتي اتصال ساي ناي بوتا مالت أو جزانا خوني خليو أبيتك زهر خوني خليو سلازي نصلي اللي بوتا خفلت الله مالتي تنشو عتى جيزة صلاتاتي لا بيتك شان لسرعة صلاة سي بخلت يخاف الولي كاونت أفتحنا جسيخون أو كالي مصحفت مالتيو تاي مالتيو إتن كافتن ناشو عتى جيزة صلاتات نجوهن مشاتن أبيت كريستيان كيركا خط إلا الجبوة صلاتيو نجوهن مشاتن إتن كانت له خنا إتن حمشت عينة صلاتات ويرمون حمشت ساعة جيزات صلاة جينا له أو لو خلى خاي سرح أو لو خاي بوتها أو لو خاي من قد خوني جبوتها جيزة كيف لها لصلاة صلاتنيو جيزة هيوكا بوتها فليخا لصلاة صلاة لنيو سلازي إتن كافتن شو عتى ناصل الساعات حنتي نجوهنا مشات أبيت كزار كيركا خط إلا خامل جبكا مصحفي إزز كالي للاجين أو جزاها هذا وجزا خينو الخط اللي بتعمل خير لولا سونيو أو جزو خينوكم بزحنا جري سرحيو أو جزو خينوكم بزحنا جريو أو جزو خينوكم مسكالة ساعات الرخاويو أكل دي بسركلي بالتفعال عليه مسكتي هل من الرخاوس تعيل عكنا أو جزانا خينا ده بتعمل جرب كمتي لسجاول خنا نجر جيزة خامل لنا لمجنون ولا اللي جيزانيو نساتي اللي جيزانيو نجاوات اللي جيزانيو مسحبي السمنان راخو اللي جيزانيو
ናይ التفعلالي سرحت جيزة غيرنا نهو لإግዚአብሔር ግን جيزة خامل تخيامنا خامل قرنا كله أو جزانا له لعرات بوتانيو لنابونا قحيت بوتانيو لفرج بوتانيو تايل بحال صارنا كم دقسني لكشني صح ما في الحيل مدجال التفعلالي دوغيواو لكل بوتانيو لإግዚአብሔር لخون بوتا بودي لمنتايسينا حدا سب حانت جزا خينا تصيواتس أينا أربية تصلت أينا أي خان بس እግዚአብሔር رخا الله خفلينا أينا خ لتي سجا ويدمو لتي ناسجا مجوي يخون ناسجا كل نجار قحيت يلاقوا مطلو أينا أيلو ليش نقصونيو تي على خافل جونا لا أورس جزا وزح الناس لإግዚአብሔር لخون جزا ويدمو بوتاجين سئنا سلازي كم تلي خالت جيزنا هنا لإግዚአብሔር جيزنا خالو بوتا مدلا وبوتا يدل خبال كله لإግዚአብሔር لخون بوتاجين يقولنا بس حفتنا نولو ومسكاويني يذكرك يلا لقدس داوود أمهر راسي كينا يذكرك الله أمهر راسي ما تفتح أمهر راسي تجزاي كينا لإግዚአብሔር لخون بوتان يومات كي قدس داوود سلازي بوتا يدلي جيزي بوتاي جيزة خنول كلا تسأل ولا بوتا تسأل ولا جيزة ساعات مريضك مش እግዚአብሔር عندي خطأ واقع لها لسرقك حساب لسرقك أكالي كل يوم اللي مالتينا سلازي قد مصالح لدين النجار تأيو بوتا يدلينا جيزة يدلينا قدم خلو نهلينا مدلو جيزة بوتا يدلي مالتيو لو سالساي لو تسالساي خن كلنا أو جيزة صلت زي فكر نجارات هنا خرّي أو جيزة صلت كرم صلت رينا هنا أو جيزة صلت زي فكر نجارات نيو ليه فكر إن هلو قلنا نحنا خم فكر جرنا نجورة من نجارات مالتيو حدث أيو أو جيزة صلت مالت تفتم أتوينا خم نجاجرنا أيو مسك جهر من نجاجاريو عند حرين ناسي أو جيزة صلت جين مسك جهر من نجاجارو قارص مسوي للنجاجر سو زحيو صلاة خمنت نفلتة ناقل صلاتني نبي تسوي صلاتني نامحور صلاتني نبي ناقل صلاة مالت بقلنا التفل عليه بوتان التفل جيزان فرينا بعنا بقلنا نصلي صلاتي نبي تسوي صلاة مالت له أي سويته مسلوكم كينا من ناس درا ويدمو ناي حدا نحنتي تا نشتي بيتكشان يلصوعة قدس يوحنا أفورك أفتان نشتي بيتكشان كينكا مستدراخا مستويته 5 دقيقة كينكا تصلي صلاة نبي تسوي صلاتي بهال نامحور صلاة بهال لا نامحور صلاة مالتك أبيت كشان كدنا بمهلل ديو بقداس يدي بمهليت ديو بساعات ديو بالتفعل علينا نامحور صلاة نصلي صلاتي سلذي أنا أقول صلاة كصلي يخون أنا بيسال صلاة تصلي اللي جزي يخون أنا محور صلاة أو قداس يديو أو كهلي عينة صلاة ديو جين مس جزيرنا تناجرس مسولين ناجرس سونيو زي لو كلها أنا لولا صرفتي كهلا عرس كعتحتي لتمهر أكلتولا لتمهر أكلتولا وكلها أنا لولا قلتي بحقي سلذي مس جزيرنا تناجر كصنيحها أفتو زريع أقولقلت طرح تزاي كوينه مالتي أو زريع أقولقلت لدل حساب لدل نجر تزاي كوينس كاوت أجل ترى لخون واقعي صلاة لأكل حيات صلاة لأكل سرح يسقط جن ترى داوود خمزي لنا دقم يسأل نحمه تايوركم حفظ نيفل سو زحي سويله أمم قا مالتي أتاتم دا أجل سي خمزي خينه كاوس حدا جز أنا بيلي دقم ننا يبيلي دقم لا لخون يوقع أما هديت له خامو نجارات يرأ أو زاءات يكون خامو صورك أفكار النجار هلنا خالي صورك هذا استايدي تلتلمد الخيق قري لعينتي بس الحدا حريزة تصلت ناس تلتلمد تلتسرعة تلتصنح ولدنا لصنح وس لخيق قرص زي لخيق قري زي بلوه تزي توهيلو لمن تهليتو هلك توهيلك خيط طيق طرح لعينته أصلالي أصلتنيو بفلاي أو ناي أقلقلت بيتكشان إن بهالأكلات كوانا اشتيسك عبيت لنا مالتينا سلازي أو جيزة صلت خون لا يجبو الناس اللي خنا لها مس من نجارس أي فكري حق من نجار حد عبير خنا سب حد عبير خنا ولادي خاديو حاو خادي عرق خاديو بعد سلطان ديو هفتام ديو عبير لك أو لبخا عبير بطل هاو كاي أكل نوقع خينا هلها سلكة تدور كاسي أي تل عليه بسرعة تل عليه بيراش مارتي مس عبير سوي خير نخا من هالبات لي خون تغني كله العلا بالكاتايتلو صريح خدول لك يخاطر سلازي مس عبير خونه سبنا تناغاغركا ندحسرك ليتلعل وي سو تمصيو صنيح خمصكا وي دم صنيح خدوللك إلى كان دحردا لخيتو واقعو بوتا تعصين دحر كينكا مس እግዚአብሔርና ተነጋገርካ ዳኸም ገርካ ላ ተحታ ወሪድካ مس سو تنጋገር እዚታ ኢለ ረዳካ መንፈሳው ብስለት መንፈሳው ብቕዓት ተወስጦ ለይልና ምዃንና ኢለ ረዳካ ሓደ ግዜ የብልና ይክኖድ ከለና ታይማ ነገር ይድካ ለምጭና ቆፈና ይነውቁ ለና ነገር እዚ ለይብልኻ ምዃን ምርዳ ደኻ ምዃንካ ምርዳ ጉድለትካ ምፍላጥ ሓደ ግዜ ዓብይ ፍልጠት እዩ ለይ ምፍላጥካ ምፍላጥ ተወስጦ ለይብልኻ ቅዱስ ያሬድ ቦና ተነስታወሰረ ሐጽ ገሮ መስቀል በጭማራ ገሮም እግሩ ከወጉ ወخلوሲ
ቅዱስ ያሬድ የተፈለጠ ሰም ተጨኒቆም ብጣዕሚ ወጊኦም ወስ ደምስ ናወፀ ደም ዛሕዛሕናለስ ግን የተፈለጠ ለምንታይ ንሱ ቅዱስ ያሬድ አካል እዮም ብድለለም በይ ህሊኑ ኣብ ሰማይ ይለሎ ህሊኑ ምስ እግዚአብሔር ይለሎ ህሊኑ ምስ እግዚአብሔር ይለዋቅዕሎ ማለት ኮይ ስለዚህ ወጊዘ ጸሎት ህሊናና ምስ እግዚአብሔር ተኮይኑሲ ሓቂ ንምንጋር ምስ ሓደ ዓብይ ሰብ ናውቃኻ ምስ ዓርክኻ ናውቃኻስ ህሊናኻ ኣይስረቂ ህሊናኻ ይስረቂ ጥራሕ ለይኾነሲ ልልኾነ አካል ንዓይደ ዝይደለናይ ስምዐናይ ደንለካ አካል ቦታ ይትህሉ ምንታይ ህሊና ሓደ ሕሊና ወይ ደግሞ ሓደ ልቢ ይለለካ ሓደ እዝኒ ይለለካ ስለዚህ ሓደ እዝንኻ ሓደ ዓይንኻ ላኡትር ለኻ ሓደ እዝንኻ ትሰምዕ ለኻ ሓደ ህሊናኻ ለሉ ኢኻ ቦታ ይካይለኻ ማለት ኢና ኣብ ግዜ ጸሎት ክኾን ለይግብኦ ነገር ሓደ ተሃልዩ ያው ምስ እግዚአብሔርና ተነጋገርካ ነርካ ምስ ሰብ ምንገጋር አየድሊ ማለት እዩ ሓደ ካልኣይ ነገር ኣብ ግዜ ጸሎት ለየድል ነገር ታዩ ብፍላይ ኣብ ኩላህና ለሎ ህይወት ማለት እዩ ምስ ስሪካው አየድሊ ኣብ ጸሎት ማለት ዕለታዊ ስራሕና ለይኾነስ ናሰዓት ስራሕና ለኾን ልግብኦ ሓያል ለኾነ መሳርሒ እዩ ብሓይሊ ጸሎት ኣጋንንትና ሸንፍ ብሓይሊ ጸሎት ካብ ፈተና ነብልጥ ማለት እዩ እና ና ጸሎት ጥቕሚ ወይ ደሞ ጸሎት ኣብ ህይወትና ታይ ጥቕሚ ኣለዎ ቀፂልና ክንርኤና ዝረዝረ ግን ኣብ ግዜ ጸሎት ክኾን ለይግብኦ ነገር ግን ምስ ስሪካው ወመሰለ ሎም ወየሎም ከመዘልፈ ይጸልይ ኢሉ ሉቃስ ወንጌል ብዛዕባ ሓንቲ ሰበይቲ እቲ ንዓመፀኛ ለኾነ ንጉስ ወይ ደሞ ለእግዚአብሔር ለይፈርሕ ለሰብለ ለይሓፍር ተዋሂሉ ተጸውዕ ንጉስ መዓልታ ሰበይቲ ከመይ ከም ልፈረደላ ወሉ ነገረና ጎይታ ወትር ግዜ ክጽለ ከም ዝግባእ ለተነገረ ምሳሌየ ኢሉ ነገረና ጎይታ ወትር ግዜ ክጽለ ከም ዝግባእ ስለዚህ ወትር ግዜ ምጽላይ ወትር ግዜ ምልማን ወትር ግዜ ጥያቄየ ወትር ግዜ ምጽላይ ማለት ኮታይ መሐረኒ ማለት ኮይ ሓልወኒ ማለት ኮይ ሓግዘኒ ማለት ኮይ ርደአኒ ማለት ኮይ ኣብረህለይ ማለት ኮይ ታይ ስለለኾነ እዚ ዓለም እቲ ሓግዘኒ ልበሃል መዳኸም ለኾነ ዓለም ስለለኾነ ማለት እዩ ኣብረህለይ ንውለለና ጸልማት ለኾነ ዓለም ስለለለና ማለት እዩ ስለዚህ ጎይታ እግዚአብሔር ምሳና ምዃኑ ምሳና ክህል ጥራሕ ለይኾነስ ምሳና ሃልዩውን ምሳየኝ እግዚአብሔርካ ሱቕ ልበሃለሉ መንገዲ ይኾነ ጸሎት ናጸለኻ ጸኒሕኻ ለድሕሪት ክትመለስ ከለኻ ካብ ምጽላይ ላይብ ለይ ምጽላይ ክትወርድ ከለኻ ታይ ዓይነት ፈተና ከም ለጋጠም ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ብተፈላለየ መልክዑ ተገሊጹ ኣሎ ስለዚህ ወትር ግዜ ክንጽልይ ይግበአና ጸሎቱ ሰዓቱ ነዊሕ ክኾን ይኽእል ሓፂር ክኾን ይኽእል ብዙሕ ክኾን ይኽእል ውሑድ ክኾን ይኽእል ካብ ኣውነ ዘሰማያት ሲ ክንደግማ ከለና ኣውነ ሰማያት በሰላም ቅዱስ ወዲ ወሲኽናስ ሓንቲ ደቂቃ ተወሲዳ ለለ 2 ደቂቃ እያ ካብዛ ናይ 2 ደቂቃ ናይ ኣውነ ዘሰማያት ጸሊ ጀሚራ ና ሰዓታት ክስካዕ ልውድእ ጸሎት እሱ ከም ዓቕምና ሓደ ግዜ ኣብ ላይ ዓቕማሉ ቲ ቢልካ ከቢልካ ጸልሞ ኣውነ ሰማያት ላይ ትደግመሉ መንገዲ ለኽፈጠር ስለልኽእል እሱ ከም ዓቕምና ግን ኣብ ጸሎት ግዜ ኣውነ ዘሰማያት ኢልና ሰማይ ትነብር ረቦና ኢልና ስም እግዚአብሔር ንጽውዕ ከለና ናይ እግዚአብሔር ሽም መድሓኒት እዩ ወኩሉ ዘጸውዕ ስም እግዚአብሔር ይድህን ናይ እግዚአብሔር ሽም ልጸውዕ ኩሉ ይድሕን እዩ ተዋሂሉ ዝተነገረ ቃል ኣና ምንት ክፍጸም ድሕነትና ወትር ግዜ ዕለታዊ ድሕነትና ናወጅና ካብ ፈተና ካብ መከራ ካልተፈላለየ ጸገማት ልኽንድሕን ወትር ግዜ ስም እግዚአብሔር ምጽዋዕ የድልየና ኣሎ ማለት እዩ ለይተረደአና እምበር ናኻልእ ስምና ጸዋዕና ኮን ነብር ለና ኢና ተይተናገርና ኮ ይንውዕል ግን ስኢል ተዓለሚ ምንት ስጋናይ ምንት ስራሕናይ ምንት ካልእ ድልየትናታይ እንናገሮ ነገር ካፍቱ ሙሉ መዓት እንነጋገሮ ንግል ወይ ንወንባብ ወይ ደሞ እንሰምዕ ነገርሲ ሓንቲ ልወሰነት ደቂቃስ ለእግዚአብሔር ንሃብ ያኮኛ ኣስራት በኽራ ተውፅኦ ክበሃል ከሎ ናቅርሺ ጥራሕ ኢሉ መስለና ና ሰዓት ኣስራት ልስ እዩ ካብ 10 ሰዓት ሓንቲ ሰዓት ና እግዚአብሔር እያ ካብ 10 ቅርሺ ሓንቲ ቅርሺ ና እግዚአብሔር ከም ዝኾነ ኩሉ መጽሓፍ ቅዱስ ከም ዝነገረና ና ሰዓት ግዜ ና ሰዓት ኣስራት እዮ ና ጉልበት ኣስራት እዮ ና ገንዘብ ኣስራት እዮ ስለዚህ ምስሪካዊ የድሊ ወትር ግዜ ክንጽለ ከም ዝግበአና ማለት እዩ ኣብ ግዜ ጸሎት ለለው ነገራት እዚኣቶም እዮም ምስ ካልእ ሰብ ንግጋር የድሊ ምስሪካዊ የድሊ ወትር ግዜ ክንጽለ ይግበአና ማለት እዩ እቲ ራብዓይ እንሪኦ ነገር ታዩ ቀንዲ ዕላማ ጸሎት ታዩ ውልብል ሓሳብ እዩ እዚ ቅድሚ ጸሎት ማለት ታዩ ኢልና እንደገና ለለ ቅድሚ ጸሎት ለድሊ ነገራት ኢልና ዘርዚርና ኣብ ግዜ ጸሎት ክኾን ለይግብኦ ነገር ዘርዚርና እሺ ዝኹሉ ጥንቃቄ ዝኹሉ ምድላው ናይ ህሊና ምድላው ጌርካ ቦታ ፈሊኻ ግዜ ፈሊኻ እንደገና ምስ ካልእ ሰብ ከናግረካ ክመጽእ ከሎ ኖ ምንጋር በቃ ምስ እግዚአብሔር ምወጋዕ ጀሚረ እየ ኢልካ ለኻልእ ሰብ ሓዲካ እሞለለ ተወሰነ ኣብ ወርሒ ወይ ዓመት ከይኾን ለለስ ዕለታዊ ብዝኾነ መልክዑ ወትር ግዜ ምስ እግዚአብሔር ምርኻዊ ደሞ ጸሎት ምግባርሲ እዚ ኩሉስ ዕላማ ጸሎት ታይ ስለለኾነ እዩ ጥቕሚ ጸሎት ታይ ስለለኾነ እዩ ካብ ጸሎት ታይ ዓይነት ጥቕሚ ስለንረክብ ኢና እንድሕር ኢልና ዕላማ ጸሎት ተዋና ዕላማ ናይ ጸሎት ዕላማ ምስ እግዚአብሔር ምንባር እዩ በቃ እቲ ዕላማ ጸሎት ማለት ምስ እግዚአብሔር ምንባር ማለት እግዚአብሔር ካባና ይፍለይ ንሕና ካብ እግዚአብሔር ይንፍለይ
እግዚአብሔር ካና خفل أي في اللي مالت وتر كذا مثلا أي حلونا يمجونا إن كواخنا أيو ده كان إحنا لك كأجيار وصاي نخدي حتى تسرحنا كاس كأجير جاهرس أين من اللي تلقون ما كنا جر كأجيار لما تنور بركاتي حيلي رديتي لأنا سنبر حتى تون قول له كاس كأجيار أين من اللي تي مهناتو سماي مرة أو إيرك جاهريا لله نحنا أوش تسماي مرينا لنا ممكن نحنا أجاننتن من أفترق سنين سيطان بعلا أو إيرك جاهري لله كأجيار وصالو خان أكل يلي مسك جاهر من وارك نولا خلنا جن أستمع إننا نور هيوات مالتي دسيلنا نور هيوات مالتي ناي حوس هيوات مالتي ما كرانا مسأكاس جن بس أجات قبله بزح فتنا أنا مسأكاس جن دسيلو كاتو نوره لمن تاي سخا مسك جاهر يوقعها مسك جاهر خاتنا جاجر لخا مسك جاهر كتنا جاجر كلا جاهر لسلل من السركة مسك جاهر حساب كأجن كتك تواقع خلا هاو جن كتك سلل جلا جلكا كدكم كلا خا سلل ورتعكا صلميتني أول كلام سلل ورهركا سلج صلاة علامه سبق جاهر ناس أوعها مسك جاهر منواري مسك جاهر منوار زي ما لتأيو أو تجيز صلاتس لدلا خايا نجارنيا لدلا خايا خو جاهر قاتل من تايدي ولا قويتا أو بوليشدان أما صحفة نجس كلا نجستي يتومنا إسرائيل نجستات ناي سماريانا ناي يهودا تواهيل من فلوت نجستاسي أو طورنا تجيزه أما كراجيزس خوزو ما كراجيز بمنتهينا نوصي إلى مسي لتو مطاوتات كطيقو ويدمو لطاوتات كطيقو يخدمو يتناجي غير نبي كن تايلم وا أروه እግዚአብሔር የለይዲዩ إسرائيل بእግዚአብሔር ደይ ትጥይቁይ ካብ ጸገው ኩሎ ጸኩን ስረ ይኾነ ለምንታይ ይኾን አውጣው ተኸድልኹም ኢሉ ይነግሮም ስለዚ ካብ ጭንቀትና ወንወጸለለ ካብ ጭንቀትና ወጸና ኢልና ንጥይቀሉ ጸሎት ማለት ندلي نجار تحليله زي دلينا مهابنا نقول أي صلاة مالت لتوهاونا يتسقى توزيحنا له تمسجد نقول لي صلاة مالت لما أيو صلاة مالت ياغي صلاة مالت مسجانا أيو سلذي مسجهر منواري نصلاة علامة وترجع مسجهرنا واقع خمنوار مسجهرنا تناجر كمنوار حدا منك شيء تايم لولو نقص مص يوم لو قدام ممسي ساعات بوتافلي لي مصل لخمته واقعني حساوي قلت لك سخالة مخرني حساب إني لسي ودحرس أي متشني يلو مالختي الأختو منوكسي ويدمو تباهي تاولا بالحد لمن تاي يلو يخري هاي أنا سي لأخص للصلاة كايخونكي كاملو لك الله تاما مسك جاهري مسوي بحدا جيزة من نجاجر سلالي ليكال أنا مسك جاهر النجاجر لخية مسك جاهر النجاجر اللي جيزن وقت زمن نيو سلازي مسك جاهر نواقعهم مسخ واقع ساعة سلالي اللين بي أنا عخا 5 فتوى كم جاهري فلت إيلهم نملا سرو وملسنيرو سلازي صلاة مالت مسك جاهر منواري الكاسي مسك جاهر منوار كامل العدل مسلكم كامل البركة مسلكم كامل الهوة مسلكم أوزينها هلخا جينا السماء منوار مالتي أوزينها هلخا أو سماء منوار مالتي صلاة بسماء يهلل بكم إلى لا لبخم السماء يهلي لذلك على مالتينا زي علامات صلاة كلايتك عندي علامات صلاة تأيو نفتنا زي مقطع مسك جاهر نيخا عند حرت الله أنا كم سجيهر نيها سلزم سجيهر دحلا خلا فتنا يتأتي مالتي صارت حدي كمالتي كين كهو جيهر تفل الله خمالتيو حساب كم سجيهر لجيهر كافر كاي مالتيو سلزي لفتنا تأتي الله عند حرت الله جين لفتنا أي تأتي إذا لا بتي زي حشة قالوا ويتا كريستوس لنجارنا يو ماتيوس عسراي شدشتي قطر راعي حري تجوه وصلي كما يتوه أو استمنسوت اسمه منفس يفوتوا وسجايدكم زي مالتاي تجيهم صليو تجيهم صلي هذا صلاة مالت تجاهت اليوم مالت كوي هذه نحنا أمنتاي نتجه أمنتاي كي أبينا كلها هنا في التشجبنا صلاة لمس الله يكنده عقب الخان الناس صلاة كم زحتنا جوانا بوتها يمشينا ينل جوانا ساعات يمشينا ينل جوانا لا صلاة جبرني رأى سون ينك أي سون هاللي 5 خليل مسجدنا صلاة نحدق سبب زحتنا جوانا لا تهخيت حرسنا نرنا بالعلى أبينا بصروا لصلاة ونحاس ولا جيزة فتنا وزحيو سيطان قرب كل دخل نقرأكم مصحف لنا قرب بطاتنا لنا قرنا ناسيطان وانا أبرئ سب بتعب وانا حساو سب صلاة الخيس اللي الجورة فتنا يتعبي فتنو مهنيات سوي صلاة هي جوري مالت حصر لي ولا حرشة حصر لي ولا جرات كوين الله مالتي حصر لي ولا جرات لا عاوي فتنو تعيو إنس سامت يوم كل عخلو سي كل عخمت عخلو حصر يولي صلاة الدرجمي لوز أخرياتي أبوتاتنا جين جوزاتيهم لباماتيهم حنت حرشة مس حريصة مس زريعة مس إنسان أراويت مطيم من تي إخلي ويدا ما تلتزر إخلي من تخيل عوة
أفتي تقع حرشة ويدو مفتا تقعي إخلي غيرهم يخون إلى حطروا دحر يبول لخونه درت نجاري حد قول لهم بدحري حدث حطر كل كلهم يو تحطر زليلهم وكاتا أتوسي تحطر زليلهم أفتي سعر يوم لو علو مالتي سلازي ليت حطر حرشة ليت حطر جرات مكالا خلا خمسة يقول لهم خلنا إنسانات بريعن وديان دعنا لا من قدي ويدو ما لا بدا خاملو غيروا وخلو صولت لي ولا سونا صولت لي ولا هو تلا كل رجعت إخا صولت لي ولا تي حطر لي ولا جراسي إنسان أتوا جو خلع جو ولا سؤال يرقصه دحرم ولا على له بدا يلغير سلازي نحل يصلي خنكا إنك ترقصك صاقم يرقصك مكره يرقصك نايزموت منفس يرقصك نايقرات منفس يرقصك نايحشت منفس يرقصك نايصلي منفس يرقصك أجاننت يرقصها نايز عالم زي مكره يرقصك حماق ساعات يرقصها رجعت إخا بزحيو لمنتاي حاصوريا يبلخاي حاصور صلت يبلخاي نسخاتكم وجوهم مستم منفس هاويان ويدمو أجاننت منافس تركوسانيو مثل هاي الصلمات ناس صلمات حيلي أوكيان لخون منافس يوجوهم إذا تاهل نحكي بمنتاي نواجو بيرنا سيتنا نواجو ترسنا لعنا نواجو أهوتينا حضرنا نجفرنا نواجو حتينا سرحنا نواجو شللنا لنا نواجو لسكان لوش نجر أماديو خلانديو نسألاديو سفادي خميل العرات لنا نمارسنا نواجو هلينا نتخرط نفسك راح غيرنا هم غير كم اسمه نفس تركسان تواجع للراحل بالمواجع خطواجع لا الراحل كن بلا نايس أنا تحيلي خطواجع سلازي وجوهم سي مسكابة هم لا سجاو دماوي اسمه يكون قتلكم سلازي سجاو دم تهيلو قتلهم وجوهم صلوهم سي مسجاو دماو خما خال ولا يخوني وزير يتردد أكارجين أتي نايم تي ناي سيطان منفس أوشتي حدر مو نطلت منفس ليه ولا سو أوشتي حدر كاو مسمري واقع مسيركم مسخامل ولا سوي الواقع مسخامل ولا سوي السلام مسخامل ولا الباس لمنتاي أوشت خال الله حيلي منفس نايم نجزهر منفس قدس ليه خناسي منفس ركوسيو منفس ركوس مسؤول بلاي موقع أوشت أخاتي أوشت أخاتي لا خمدة ليش كركرك تدلي واقعك تدلي صالحك تدلي زموت يفصمك تدلي بأسك تدلي كرخرك تدلي عرفته سنك تدلي خسرك تدلي له راسي خلقك تدلي له تجوه غيره الراس كأرحق قبله لا يشفر يصدق وقحت اللي تتحدر كاود حرينا بركة البهري هو تيلي وتر جزء مع ومكر أي وتر جزء من صرصاريو أي تركي ترخبك على عقوة يلي سلازي صلت مرة حصريو نوع يقويتها تخرط غيره لحن ساعات مسايا حن ساعات متجهسي إنكم إلو لبيتراسن ليايكون ليوهانسن يوغصهم ما تيسع سراش ديشته كاود حري قويتها تغيهم صليل كرم مصلاينا تجهت يدلك إجزاهير نتجه نهلينا تجهت يدلي كم راسك بردق ما اللي خونه تتجهت ما نهلينا تجهت لصلت لنا رديت لصلت لنا الحساب لصلت لنا دليت بتعمل عبي خولي قبوه مالتي تجوهم صليو إلنا قويتها تجوه صليو هستاي مالتيو يتجهناي مالتكوي لبيطرس ليايكو ليوهانس أكل يتوجهت نيرام قرمكم يايكو نا يوهانس تفلطيهم سلطان كل من خلوا حدنا بتسجع حدنا بيمان ها شمنيات هتجارنا يولو عندنا بيطرس لا تفلطوا وياهم حريز لافتي نمورق نعمل على الهوات نيرام هارات قدم منفس قدس موراده أو رأسي من قدس قدم موراده مالتي كاو أو جيزة صلت خون كلاجين وكالي نقحص للو خونوجين أفتح جيزة صلت أفتنا فتان ساعات في الله إذا ساعات فيها ويتا كريستوس لسك الله ساعتنا تقارب إلى الله مش هتحمس إلى عارو لصبحيو يهودا يهودا مرح غيرهم لو جيتا كريستوس لما صلى ساعاتيو لا فتنا ساعاتيو هزل دقصل جيزة لي تلعلو تجوهم مصليو لا فتنا خيتاتيو نهاريات فتنا تاينيرو أو جيزة مكرة تايدم نقولو أزياء أزياء أنا طوطيتو هالكوين بلي يوهانس ولا نقولقات سكع أجر مسكال تخطر كلهم كهدي ماميو لتحلوا وحزوا خلوا ثم لتحلوا وحزوا تناقع خفتنا أيد يلوه من يرجعوا على قديمه جين الساعة وز كل قلنا تناقر سخين يهرسوا وهذا اللي هرسوا سيبوا زحيدين ين هذا عدنا نفتنا ساعاتي مش هتحمسيو ما كراي مصلى موتي مصلى أجمي مصلى ما خنديس أجمي نامسة طرح عليه خلاص موت إلى سر مسارتنا نطفنا مالتي كنده يزونا ناموته ما كنده يزون مكرنا هاللي لت بق هراسين هذا عدنا دعي جاهر أملاك لبنا نا يورهلنا بحقي كابل على سكعة حتينا صلوت هوتنا بتعمل الناسي يسأل لنا يلمنا لسه ساعات هلنا اللي يمسل يوزح له زيادة فوق تصوت زي هاليو
بحق نايم سلسلت كتمهلل كلها أفكا خالي هلينا خالي قوي ريال تملسسي لموت يمسله يلولدنا قوي ريال تملسس لموت يمسله مالتاي بقى يقبر وتريزنا قبر النبر يمسله يوه كم تسخل قركا حنت معلت تقبر الله ساعات كامل لا ግን ምርዳ ይግበና ስለዚህ ጸሎት ማለት ካብ ክልተ ነገር يدحن تقلل بزاله مركع ጸሎት ማለት ከፈተና يدحن ክንብል ከለና ዳፈተና ከይተአትዩ ተጊኹም ጸልዩ ደይልና ጎይታ ተጊና خنصل خم ዝግበና ቅድም ጸሎትና ተጋሃት ድሕሪ ተጋሃት ለምጽላይ የድል ምዃኑ አረጋግጹ ነገርና የጎይታ ምን ብለ ጠራጥሩ ጉዳይ የለይ ለይጽልሰ ወትር ግዜታ ይኾንሎ ብናይ ጎይታ መልእኽቲ በትምህርት ጎይታ በትምህርት ወንጀል ላይ ሆነ ልጓዓለ ወና ዓለ ድዴት ይጓዓዝሎ አይ ፈጣሪ የዋህዳ ሆነ ስለልጸለኻ የሆነ ስለ ዳዊት ደገምካ ሆነ ሩህሩህ ቡቸርነት ነው ዓለም ሕረካ ይሉ ወይለ ካኻስ ከፍቶ ወንጀል ዲኻስ ኻሊጽካ በዓሉ ጎይታስ ናፈተና ኸይተአቲ ተጊኹም ጸልዩ ኮይለ ካለም በይ ላፈተና ኸይተአቲ ተጊኽ ሕልወኩም ይየለይ ተጊኽ ሕልወኩም ተኸይነ ተጊኹም ጸልዩ አይ سويله بعلو سويله ما حرنا نبي لسوني حدا هذا لا ويله سويل كهذا تصلي سخاله سويل كهذا تصلي سويلهم حركة سويلنا حتى نحن سويله جاه الله بحركة خوازح لنا إننا حنتم سالخ نجاركم تمرتي خقارت إيه كعلة حدا معلتي والولدنا تمثالي خمس راس مثل كانوا قرندي ثلاثة إنسات نيرهم تحد إنسان لا يتسنني لا يصل نيرو نعوي عنتو صلات كل تطقمن يولولكم صلات كل تطقمن يو خلت تطقمن يو كم انتي يدحن كايلو يلعله لو يلع خيت سلا يدحنك كابل عليه محركه سب خلت نغريال موت لو يلع سينو لا يموتيو بلع مصي ولا تولع عليه يموتيو سلاذ صلات كاوزي خلت عبيت ناي سب صلاي يدحن سلازي يتحدى لو يلع يتسنني لو يلع تسينو بطبيع سلا موت انسسا يتحدى لا كابلع محرني يلو يصلي نيرو تحادله كابلع محرني للع حرني سوق من عينات لي يصلي هذي زي خبار كله انسان يصلي يوم و هسوس كنا نحن انا حديقنا ينام بانسان ما يصلي و يواركو كله እግዚአብሔር ከተዋይሉ ና እግዚአብሔር ፍጥረት ሁሉ ለእግዚአብሔር ያመስግኑዎ ለእግዚአብሔር ና እግዚአብሔር ይጽልዩ ለእግዚአብሔር ይልምኑ አመዝሙረ ዳዊት ለንዮ ጸልማት ይመጽ ለይቲ ይኸውን ወይ ወጽበቱ ኩሉ አርዌ ገዳም ይጥህሩ ويسؤل سيسايم ها እግዚአብሔር ይብል እጉላና ውስጥ ይጥህሩ ወይሱል ها እግዚአብሔር ሲሳየም ቃትሪ ሐሊፉ ለይቲ ይመጽ ጸልማት ድማ ይኾን በተጸልማት ላይ አራዊት ይወጹ አራዊት ወጽም ላይ ይጥህሩ ወይ እጉላና ውስጥ ይጥህሩ ወይ መስጡ ወይሱል ها እግዚአብሔር ሲሳየም አና ውስጥ ይኹን ካልአት አራዊት ኩሎም ታይገሩ ይጥህሩ ማለት ድምጽ ይስምዑ ኦ ይሉ ወኻሪያቱ በዓቀ ብና ዓላ ድምጽ ዝእለ ብና ዓላ ድምጽ ካልአት እንስሳት ብና ዓላ ድምጽ وزي كمان الكلنا نحنا تاي مثلنا قام لسلنا الفلط تعامل له وإذا مسؤول كتشوه سل الدليل يخوني بودوس داويت جن نجرنا ويسأله ها جاهر سيامو لا جاهر مقوم تاي جورو يلمنو أيدك سوما مجون عليه للمن سلل لنا ننورنا نمثل سلذي إنسسات يصلي يوم ما صاحب قدوس كم نجرنا كتصلي يخلوا ولا لا تاي مساتهم مدراويان سلوا الخانو بدأ من نسلوا جعزوا فترة سلوا الخانو للع طرحه ولا شو سلذي تم كل تأنسسات حدا أنبس أيو حدا لا كبلع بلعي طرح خبلع طرح محر النبر للعسك عليك كل شيء اللي بالاكالي سلازي يتبلع هاني للانسسه هذا تايغيرو لولع خلش بويو يخد لولع خلش كخر كلغين يتخبلع محرن للانسسه رخيو وي ولدنا كرهو خلو كلتيام غيا قطيمم تاعينت علامه للو غيا اندحرينا مچم سوركا يغيا علامه غير كاخات غيا كم زناينا علامه لو يلغيا يمسلنا يتا حد انسسا كابل بلع محرني انديا صلته ስለዚህ በላዕ እንስሳ መጽዮኝ ስለው ጉያ ከበላዕ ማሐረኒ ጎይታ የነገርኩ ካይደ ማሐረንን አለ እትልብላዕ አልደለ እንስሳ ለለ ዋ ልብላዕ እንደ ይወልኩ ካይ በዛ ኸዛ እንስሳ ዚአድ ከመለይ ከበላዕ ናጎዩ خلو ግን አው ለኾነ ቦታ ሓሰማለት ጥሉ حريس رخيمو يتخبلع محرن للانسሳ ጎዩ ዘሊሉ ኸይድዎ እትልብላዕ ሀን ለልንስሳ ይሪዮ ለ ደይጥርባዕ አውዚ حريسና ሃለማ ታዮ ጓየኒሉ اتي كابل على محرني لولا عليه تسنني ليول انسسا حيز تشكيم خويد يبال سلازي لولا حن لولا لولا تواهيو كابل على محرني لولا كابل على محيرو نحنا يومنا هذي نحنا قل كلتي صلاتنا نصلي لا انا اسم صلايكم غانين يطهر كما انسا صلايكم غانين افو خفيتو خملو غازم انسا لولا عسيرو خملو غازم انسا افو خفيتي صبيكم الله
سلازي خوحطكم كولعكم يدل الله رأي يوحنس لا سيطان نشتي إذا خمل الله تفريطي يبتعم يقول الله يصرح الله يفتن الله عرفتي ولي ولنا الله سلازي نهينا بلعي سيطان يخويها اللي فلينا بحط يال ولعنا بمكرال ولعنا بتسفى مقرات ولعنا بسنفنا ولعنا أزوي نهينا بلعي سيطاني اللي بالله خين السر مرتله كاب هيوت كرسوس كين وص مالتي سلازي كاب بلع سيطان لما حرنا كاب بلع حطيات لما حرنا كاب لولع هيوت ويدمو لولع منفساو هيوت لولع سغاخا لولسته دمكا لولع كافتي كابزع عطيت زي على يبلع ناي زلالم هيتيولي توهيلو اص هيوت غويتا كرسوس خاي خمو كافت فرناتكا سغاخا دمكا لعخا نزل بلعنا نزلالم هيت كنركب نسخا محرنا بركت كابزحنا ردئنا حجزنا كنصلي يقبأنا ناو صلت لنا الرأي بحق مصحف نغيرنا يو نحنا ونكردا يقبأنا مالتينا እግዚአብሔር አምላኽና ተገሂና ጸሊና ሰላሙ በረከቱ ለኸብዝሕና በስጋ በነፍስ ለኽንጥቀም አምላኽና እግዚአብሔር ይፍቀደልና ሰምዓና ይልቦናና ይሕድረና ተን ሐሳብ ግን ጸሎት ማለት ታዩ ይናሪና ቅድም ጸሎት ለልዩ ነገራት ለለ ሰለስተ ዘርዚርና ካው አግይዘ ጸሎት ለልዩ ነገራት ክልተ ይልና ቀንድ ዕላማ ጸሎት ይልና ለለ ያው ምስ እግዚአብሔር ምንባር ካፈተና ምርሓቅ إلنا إنا زرزيرنا مو زياتهم تردينا لنا زي كله لزو تمرتي سامعاتكم اللهم سكع مود أساس التخاطركم بحقنا مسجن لا كل الخطبات أحشر ناقوركم يا منفساو قديتهم تواصلنا لنا سمعنا ربنا الحدنا سهل الجزائر ولا ولادي تنقل ولا مسكالكور آمين